أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. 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 تلفح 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 وجوههم النار وهم فيها كالحون. وجوههم النار وهم فيها كالحون. وجوههم النار وهم فيها كالحون. وجوههم النار. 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 تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. لهم من فوقهم ظلل من النار. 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 زلل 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 من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا لهم نار جهنم. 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 نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا
ولا يخفف عنهم من عذابها ولا يخفف عنهم من عذابها ولا يخفف عنهم من عذابها और हम इनको जहन्नम की आग का अज़ाब देंगे वला युखफ़फ़ अन्हुम मिन अज़ाबिहा और इनके अज़ाब में ज़रा बराबर भी तख़फ़ीफ़ नहीं की जाएगी इनका अज़ाब हल्का नहीं किया जाएगा वला युखफ़फ़ अन्हुम मिन अज़ाबिहा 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 वला युखफ़फ़ अन्हुम मिन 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 अज़ाबिहा कज़ालिक नजज़ी कुल्ल कफूर वहुम यस्तरिख़ून फ़ीहा रब्बना अख़रिजना रब्बना अख़रिजना वहुम यस्तरिख़ून फ़ीहा रब्बना अख़रिजना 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 अल्लाहुम्मा अख़रजना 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम तल्फ़हु वुजूहहुम अन्नार वहुम फ़ीहा कालिहून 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 قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا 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 منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تقلب وجوههم النار يوم تقلب وجوههم النار يوم تقلب وجوههم في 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 النار وجوههم في النار
وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا ربنا آتهم ضعفين من العذاب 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 والعنهم لعنا كبيرا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا ربنا آتهم ضعفين من العذاب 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 من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون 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 كغلي الحميم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم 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 إن شجرة الزقوم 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 طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون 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 كغلي الحميم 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 خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم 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 ثم صبوا فوق رأسه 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 من عذاب الحميم من عذاب الحميم من عذاب الحميم من عذاب الحميم من عذاب الحميم
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم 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 ثم صبوا فوق رأسه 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 من عذاب الحميم من عذاب الحميم من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الحكيم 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 ذق إنك أنت العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المجرمين في ظلال وسعر إن المجرمين في ظلال وسعر إن المجرمين في ضلال وسعر إن المجرمين في ضلال وسعر إن المجرمين إن المجرمين إن المجرمين إن المجرمين إن المجرمين في ضلال وسعر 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 يوم يسحبون في النار يوم يسحبون في النار على وجوههم يوم يسحبون في النار على وجوههم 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 ذوقوا مس سقر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تصلى نارا حامية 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 نارا حامية نارا حامية نارا حامية
حامية نارا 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 حامية تسقى من عين نانية تسقى من عين نانية تسقى من عين نانية ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا ذات لهب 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 سيصلى نارا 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 سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن كل عين أو حاسد ومن كل عين أو حاسد ومن كل عين أو حاسد ومن كل عين أو حاسد. الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك. بسم الله أرقيك واسم الله يشفيك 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 واسم الله يشفيك. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة من كل شيطان وهامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.